بغيت نعرف علاش يكذبوا، غير تيقوني والله ما مضوبي. والله ما مضوب. علاش ما فهمتش الكريش، علاش؟ اصاحبي، ما فهمتش. واحد كتلقاه فيه 100 من 80 كيلو حتى 100 كيلو، كتلقى تفاصيل دقيقة في ال body ديالو، muscles كبار. imagine معايا انت واحد عنده ال muscles وفي نفس الوقت نشوف فيه كيخرج في ال social media كيقول لكم والله ما مضوبي، كيزيد كيقول لك والله ما مدخل شي حاجه، حتى ال protein powder ما كياكلوش، كرياتين حتى هو لا ما كيدخل والو. انت هكاك natural. انا هادو كيبانوا لي كيستحمروا الناس في ال social media، والصراحة انا كنتفهمهم انك باش تبقى شاد بلاصتك في ال social media ما خاصكش تكشف على راسك، ما خاصكش تبين واش انت natty ولا ماشي natty. الا قلتي من الاول انك انت natty ولا ماشي natty، صافي فقدتي ديك الهالة ديالك. بنادم غيعرفك شكون انت، غيمشي يقلب على واحد اخر عنده ديك الهاله. متفق. متفق معايا في هذا ال plan هذا؟ 100%. هذا هو ال problème. علاش بالضبط ما كيتخلى على انه يكون natty وكيدخل العالم ديال ال dopage، واخا هو ما كيشارك لا في بطولات لا في والو؟ exactly. غالبا غتلاحظ باللي هاد الناس كيدخلوا ال money من ال content ديالهم، وال content ديالهم على ال body ديالهم. انت imagine معايا، انا عندي واحد النظريه، شفتي اي واحد كيدخل الفلوس بال body ديالو، اي بالتصاور ديال ال body وبال physique ديالو وبالجماليه ديال ال physique ديالو، راه مضوبي. هذه 400% نظرية هذه، فهمتي؟ هذه نظريه. تكذبها vrai. وكاينه نظرية اخرى، اي واحد كتشك فيه راه مضوبي راه مضوبي. متفق، دخلك الشك راه كتعني انه راه مضوبي. شفتي اي واحد شفتي وقلتي ولا هذا وما يمكنش، عرفتي علاش؟ حيتاش الله خالق الكون، the creator of universe، عطى الانسان واحد الفطرة فاش كيشوف شي حاجة ماشي طبيعية كيقول لك ماشي طبيعية. واحد البنت شفتيها عندها واحد الحناك في شكل وعندها واحد الفصاله في شكل، شنو هي اول حاجة كتجيك في بالك؟ كتقول هذه راه ماشي طبيعيه، مدخله شي حاجة درداك ولا داك ال bullshit. علاش؟ حيتاش الدماغ ديالك ما غيكذبش عليك في هذا ال situation هذه. وانت كيبان لك واحد bro ال muscles والعمق العضلي ديالو كتشوفو كتقول راه ما يمكنش. واحد كيشارك في بطولات ما عندوش هذاك العمق العضلي وهذاك ال muscle. و imagine معايا انت واحد خدام مع coach professionnel كيدوبي ومعترف انه كيدوبي وكي compéter وما عندوش داك ال physique، كيجي واحد كيقول لك راه عنده داك ال physique. plan اخر باغي نشير ليه، شنو هو؟ scientific، علميا ال body ديال الانسان عنده واحد ال limite، عنده واحد ال level، هادي scientific. donc الا جا واحد كسر داك ال limite، شنو غتقول لي؟ غتقول لي وممكن يكون هذا من 1%، من ال exception في الكون. oui. لا راه ما يمكنش، لا راه ما يمكنش just like that. انت عندك a lot of people في ال social media من مختلف البلدان كلهم كيدعيو انهم natty وكلهم عندهم هذاك ال physique. ما كنهضروش على 1%، كنهضروا على 99%. oui. عندي plan اخر كنحكم به. شنو هو؟ هو الماضي ديال خونا، كنرجع نشوف ال physique ديالو قبل ما يبدا يتريني ولا دابا. ها normalement الا كان génétiquement واعر، خاص يكون génétiquement واعر من الاول، خاص تبان فيه ديك اللمسه. متفق معايا في هذا ال plan؟ علاش تا دوز 6 سنين ولا دوز واحد المدة عاد؟ متفق. واش زعما ال génétique ديالو ما خدموش حتى بدا كيتريني؟ ما يمكنش اصلا، يعني ما يمكنش. ما كاينش هذا ال plan هذا. شنو هو الدليل؟ الدليل هو ال 1% اللي هضرت لك عليهم اللي تيكونوا génétiquement واعرين، كلهم من صغرهم كيبانوا واعرين، من صغرهم كيبان لك هذاك العمق العضلي وكيبان لك ال muscles في شكل، فهمتي؟ كتقول هاد خونا هذا راه high level. الاخرين لا، كيقول لك انا في 17 سنة 18 سنة كان رقيق، ال muscles ديالو ما باينينش، ظهرو داخل في عنقو. وراه باين، وراه باين. انا بغيتي تبقى تكذب. انا بغيتي تبقى كتكذب على راسك. السؤال اللي بغيت نقول لك هو اللي بزاف تيقولوه في les commentaires ديال شي واحد كيعقب على شي واحد واش طبيعي ولا لا، واش مضوبي ولا لا، هو واش علاش انت كتقول هاد الهضرة، انت ما عندكش الفورمة اللي عنده اذا حسدتيه. هذا سؤال شائع هذا ولا واحد تعليق شائع؟ oui. شنو جوابك عليه؟ هذا ال plan هذا راه باين، هو انا راه ما كاينه حتى شي علاقة ما بين الفورمة وما بين ال knowledge. هذا ال plan خاصنا نفهموه مزيان، ما كاين حتى شي علاقة بواحد عنده فورمه واعرة وما بين واش عنده ال knowledge وال expérience في الدماغ، ما عنده حتى شي علاقه، فهمتي؟ و déjà كنا هضرنا على هذا ال plan اللي عقلتي ديال ال coach ديال كريس بومستد، راه كريس يعني بومستد كيبان لك واعر على خونا في ال physique، ولو نفترضوا ان هذاك كان واعر قبل ما غيوصلش كريس بومستد في داك الشيء اللي وصل ليه في ال physique. متفقين؟ متفقين 100%. واحد داي 5 البطولات العالم او اكثر. واش هاني رامبو داهم بالفورمه ديالو؟ راه ما داهمش. لا، ولكن علاش كريس بومستد محتاج ال expérience وال knowledge ديال ال coach ديالو؟ هذا هو السؤال اللي خاصك تطرح على راسك. علاش؟ حيتاش ال expérience وال knowledge more value على ال physique. muscles وال physique. متفق. خلي scientific وخلي كل شيء بعيد، نركز ليا على الناس اللي تيقولوا لك جاوبتي ولا علقتي عليه انت ما عندكش الفورمة ديالو اذا حسدتيه. حنا عالجنا ديال واش لا عندك الفورمة واش ال knowledge، هضر لي كيقول اذا حسدتيه. اذا انت حسدتيه. هذا السؤال انا ما كنشوفش باللي عنده جواب، الصراحه. ما كنشوفش عنده ما وهذا عنده راه الجواب. Exactly، كنشوف باللي ما عندوش جواب. ما كاين حتى شي علاقة ما بين انك كتبين ال fact ديال واحد الشخص انه راه مدوبي. اذا حسدتي. انك حسدتيه. imaginez معايا واحد مثلا في ال social media كيقول لك انه مسلم، شوية كيمدح الالحاد وكيقول لك ان من المحتمل يقدر يكون الله ما كاينش. فاش كتقول ليه راه انت ملحد، كيقول لك حسدتيه. انت كتبين غير ال fact ديال واحد الموضوع. وبالدليل، ما كيهضرش معاك غير بالخرطي كيف ما كدير انت ديال حسدتيه ولا. جاوبوا بالدليل. واحد السيد عطاك الدليل علاش قال ديك الهضره، ما تجيش انت تنقز عليه بحسدتيه. عطية دليل كتضرب الهضرة اللي قال. وزعما النظرية اللي قلت لك في الاول كنشوفها انا كتفسر ال plan كامل ديال واحد كيدخل الفلوس بالفورما ديالو. شنو هو ال normal هنايا؟ هو انه غيدير اي حاجة باش ترجع ال normal الفورما ديالو واعرة وتخليه يدخل more money. الا فقد الفورما ديالو، شنو فقد؟ فقد مشاو ال value ديالو. ال client مشى كلشي. مشى كلشي. donc غير هادي خاصك تخليك تستوعب الفكرة اللي كنهضر لك عليها. واش الفورما كتعني عقلية مزيانه ولا عقلية نقيه؟ ماشي ضروري. الاغلبية كتعني ان ال mindset ديالك زوين، الاغلبيه، حيت الا كنتي منضبط على الجيم الجيم وكنتي كتريني كتريني وكنتي منضبط على مزيان، ماكله مزيانه، راه تلقائيا دماغك كيرجع مزيان. انا كنشوف انا هادي fact، ولكن ما تقدرش تجنب واحد الناس واصلين لواحد الفورما وعندهم poor mindset، عندهم بحال ال bullshit في كيف دماغهم. كنا اخر react ديالك على شي اخ كاين في تايلاند ولا ما ماليزيا ولا ما عرفت فين كاين. داك خونا ديال تيقوني راه عندي العنقود، العنقود. تيقوني راه عندي العنقود، عافاكم. تيقوني الله يحفظكم. ما بقاش كيلبس السروال كاع باش يتيقوه. ما صافي، caleçon مشى، كلشي ما بقاش يلبس. علاش؟ الرب باش يشوفوا العالي. الناس. الرب العالي. وشفنا في اخر فيديو اللي دار، نقدروا كاع نخليو لهم ال reel باش يشوفوه. الاشمئزاز. كتبين لك والاشمئزاز. ان vraiment كاينين الناس عندهم فورما، عندهم هذوك عنده ديك داك ال physique وهذيك لا، كيفاش غادي نزوج داك الانضباط. عنده واحد ال point discipline. fort، عنده واحد ال point fort اللي هي الفورما. ولكن ها العقلية موسخه. متفق معاك. ها انت وصلتي للفورما موسخ. واخا تخليني نعطي واحد الراي صغير في هذا ال plan هذا. دابا داك يلا الشخص خويا، عبر كيف داك ما الشخص بغيت. maybe الا جيتي تحكم عليه مثلا قبل بواحد 5 سنين، يقدر يبان لك ال mindset ديالو كانت واحد شوية في نطاق المعقول. ولكن ال plan باش تعرفوا plan عنده علاقه نفسية بالانسان، راه من ورا ما وقع ليه problème مع الطليقه ديالو هو غادي في ال down، فهمتي؟ غادي نازل، كيحاول يبروفي شي حاجه، كيحاول يثبت شي حاجه، كيفايتي على شي حاجه. وهذيك البنت الله يسمح ليها قدام الله، لانها قدت داك السيد، والله خرجت لنا واحد الانسان مضطرب نفسيا من جميع النواحي. واش والله كضرب هذاك في الرجولة هذا هذاك حرفياً. اضطراب واضح صاحبي. تخيل معايا ال millions الناس كيشوفوا كيقولوا الله يحسن العوان. واش صدفة زعما ان بزاف د الناس يتفقوا على داك الانسان انه الله يحسن في العوان؟ شكون اللي كيدافع عليه؟ غير اللي بحالو. زعما ال logique هو واحد مثلا مدمن، شكون اللي غيدافع عليه؟ واحد مدمن بحالو. تخيل معايا مثلا واحد مدمن على اي ادمان في العالم، drogue ولا، الا هاجمتيه شكون اللي غيدافع عليه؟ ملت تدخل ال profil ديالو غتلقاه مدمن بحالو. donc زعما واحد مضطرب نفسيا ماشي ضروري ما تلقى حتى شي واحد كيدافع عليه، راه غيدافعوا عليه مضطربين نفسيا بحالو، كيحسوا بال feeling ديالو، كيفايتيو على نفس الحاجة بحالو.